Bizarre. راني نايضه بكري، واجدة وخارجه. شوفوا، عندي، صباح الخير، صباح الخير، bonjour. عندي واحد السمانه نرقد مع 3 4 ونوض الصباح بكري. كي نقول لكم صباح بكري، عبالكم على قداش نوض؟ 7، عيني هاك مترتقين كي البومه. بصح بكم حاجة مليحه، دوك نقول لكم علاه. بكم انا كنت واحد الوقت نوض على 10 و les rendez-vous تاعي، سواء عندي خدمة ولا ما عنديش خدمه، دائما يبداو على 12، قسم ندوش ونخرج. Mais دوكا كان نوض بكري، même si نعيا، بصح تحسوا ب la journée، تحسوا روحكم بلاكو حيين. ماما كتقول لي واحد الكلمه، كتقول لي نوضوا بكري اخرجوا parce que تموتوا، نموتوا نشبعوا رقاد. خينا décidé ت نعيش ان شاء الله بربي، نعيش كامل la journée، نعيش نهاري. لو كان نصيب 24، كان نصيب ما نرقدش ما نرقدش، كان نصيب ما نرقدش ما نرقدش، استنى برقاد. شوف، انا كنت نرقد 10. ماما شتو كي نرقد على 10 تنوض تعيط عليا بواحد la façon، شغل نحس روحي باللي نط باللي رقدت حتى ل3. كي نفطن نلقاها 10، غير نشبع معاير وسب. ما خلات الجيفه، ما خلات كدا، ما خلات كدا. ايه، نوضو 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 نوضو. او يعيط لي تاع الياسير، دوك نحكي لكم. زعما décidé ت ندير ياسير parce que البلاصة اللي راني رايحة فيها ما فيهاش stationnement. قلت خليني ندي ياسير باش نلحق هكا يسوقوا بيا وحالتي حاله. وهذا c'est pas un clash، بصح الشوفير اللي طحت فيه يا خاوتي ما يعرفش يهضر. دوك هو ما يعرفش ما عرفش يتبع localisation تاع الدار. انا واش دخلني؟ هضر معايا بواحد la façon bizarre. المهم دا حقو، annulé ت la course. دوك راني نستنى 5 دقائق، ما يجيش الياسير، نحكم طوموبيلتي ونروح. علاه الناس كاع تحكم ياسير normal غير انا؟ شي يقول لك دراهمك رحموك. الحمد لله يا ربي اللي جا واحد عنده ربع رود. شوفوا سروالي شحال شباب. اني retard بصح معليش، انا هي اللي راح ربي كاتب عليا شقه. وراي طوموبيلتي، وراهي هذيك، وين قاريتها اللفعه هذيك؟ انا بطوموبيلتي راح نتكل على application، مش normal بالكل. اني retard والبلاصه اللي راني رايحة ليها ما كاينش وين نقاري، وجاب لي ربي تحمست. كنت قادرة نزيد نستنى 5 دقائق، كنت قادرة نزيد نستنى 5 دقائق بالك نلقى واحد تاع ياسير. تحمست، ندمت يا راني retard. والله غير راني بزاف retard، ما عنديش وين نقاري في هذيك البلاصة. المهم تعيشوا تعيشوا، اللي تحبني، ماشي الفاعل اللي دايرين بيا اللي مابونيني، اللي تحبني صح تدعي لي. والله عندي rendez-vous important، très important، important. انا كي نقول لكم عفسه importante، حاب يقول عفسه تاع خدمه، parce que انا pour moi ما كاينش عفسه importante اكثر من الخدمه. المهم اللي عندها، اللي مسقمه قلبها مسقم تدعي لي، اما اللي قلبها كحل ما سحقاش تدعي لي، هذيك دعوتها تحبس. المهم تدعي لي اليوم تجوز لي كلشي على خير. ربي يعيشكم، ربي يعيشكم، ربي. Déjà بدات la journée، ها دعوا لي. انا الحمد لله فاميلتي تصيبوهم partout، تروحوا même للصحراء capable تصيبوا فاميلتي تما. هاو بلال حلاج. ايمان. هاو ليك بلال حلاج يروح يدير هذوك les questions ويسقسي، يقول لهم واش كاتب مرتك في التليفون، واحد يقول له دار، واحد يكتب كي كوزينه. هاو بلال. شوفوا صحكم كامل تروحوا تابوني واحد parce que اليوم سوفاني. روحوا، لازم كاع تروحوا تابوني. وبلال حلاج c'est mon cousin، وليد خالتي. نقول لهم خالتي واسمها كيما مداري، نقول لهم في النهار كنت نقول لهم، كنت نعيط له بيك، نقول له بلال وليد خالته ونجبد اسمها وكاع يعرفوا اسم يماه واسم خواتها. انا والله ماني قادرة نضحك بصح هاد ال message، اقسم بالله غير ضحكت وضحكت à haute voix. شوفوا واش قالت لي.